السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اسمحوا لي على التعطيلات، تعطلت عليكم بزاف، ما حطيت حتى شي فيديو، ما حطيت حتى شي جديد، ما حتى شي حاجة، كانوا شي ظروف ونتمنى انكم تفهمونا. شوفوا بلا ما ندخلوا في les détails بزاف وداكشي، كلشي كيعرف هادي Scandal Jean Paul Gaultier Absolu. هادي الاخوان راه d'origine، غير باش نوريكم باش تكونوا، باش نديرو واحد المقارنة اللي تكون Scandal Absolu. ها هي نحطوها هنا. جبت لكم بديل قريب ليها بزاف. انا راه رشهم دابا هنايا باش نتاكد قبل ما نهضر. غتكونوا شفتوا في الانترنت شيخ الشيوخ الزرقاء اللي عاد خرجت جديدة ديال لطافة. ها هي دي علامة مائية جديدة فيها داك ال QR code. هادي الاخوان، وهادي photocopie. Photocopie. هادي ملي كترشها في الاول كتشم الريحة ديالها directe. بالطبع ما غنديروش مقارنة مع هادي وهادي، الثمن راه كيختلف بزاف وال qualité كتختلف، ولكن اللي بغى شي بديل يكون قريب ليها كاينه شيخ الشيوخ. شيخ الشيوخ فاش كترشها اول مرة بحال كتشم واحد الحرورية، حروريه وقيله جاية من شي توابل حارة تمايا، كاين شي حاجة تما حارة. ما قلبش انا على les ingrédients ديالهم بجوج، انا شميت بنيفي باش نعرف اشنو كنشم. Scandal جاتني ريحه قاصحة بالنسبة لي انا، ريحه شتوية حلوة، ماشي في الاماكن المغلقة، تقدر ديرها على برا الا كنتي خارج اماكن مغلقة. دابا انا في المحل راه عمرات المحل يعني رشه وحده ولا جوج راه عمرات. شيخ الشيوخ بحالها فوتوكوبي. انا دابا راه كنشم هنايا وكنشمها. بالطبع هنايا Scandal غتكون شي شوية ديال اش كيقولوا لها، ديال diffusion ولا ما عرفتش كيفاش بالعربية، ما عرفتش كيفاش ندير، بحال قلتي داك النطاق ديالها ديال الشمان، بحال قلتي اش بغيت نقول لكم، بغيت نشرح الكلمة، بحال قلتي داك الفواحان ديالها. انت راه بعيد باعد يدي كنشمها، هادي نفس البعد تقريبا كنشمها، ولكن هادي كنشمها زايدة شوية. بالطبع هادي راه اصلية عاوتاني باش ما نبقاوش نقارنوا هادي مع هادي، هادي راه دايرة ثمن وهادي دايرة ثمن. على العموم اللي بغى شي ريحه قريبه Scandal Absolu شيخ الشيوخ، هادي صراحة ن recommander ها لكم 100%. الناس هادي صراحة Absolu photocopie ديال Scandal.